هسه اعرف كل المرضى. اي دكتور، احنا نريد هذا، بس هذا يكلف تقريبا 10 دف... آه، د... د... عفوا دفتر، يعني 10,000 دولار. فهاي ال 10,000 دولار هذا بس مجرد الجهاز بدون الدواء. فيعني اكو امور هواية مرات. المشكلة بالشرق الاوسط ما نقدر، لان اذا ماكو insurance وال insurance يدفعها، ما يقدر المريض يدفع الابر اللي هي الشهريه. هواية اصرف له واحسن له من انه يزرع جهاز بدفتر وبعدين ما عنده فلوس للدواء، لان هذا يعني ينحط به الدواء، وهو الدواء ينطي داخل العين لمدة 6 اشهر وتفوله مثل شلون البنزين واحد يفول. هذا جهاز نزرعه على مود نحط به الدواء، والدواء ينطي يدخل بالعين ويظل لمدة 6 اشهر، بدل ما نضرب ابره كل شهر، نحط جهاز ينزرع داخل العمليه. بس طبعا كلش غالي. ف المواضيع انه لازم واحد insurance عنده.